السلام عليكم. بونجور، جود مورنينغ، بويناس دياس. في كوزينتي الصغيرة الحنونة المينيونة هادية راح ندير لكم اليوم لو فوندون او شوكولا. لا كاش اللي ما يحبش الفوندون او شوكولا، اللي يقول فوندون او شوكولا يقول لا بيل في، يقول ليكسبلوزيون دو لا في. الوغ باش نديرو هاد لو فوندون حاجة سهلة مهلة. Vous n'avez qu'à me suivre étape par étape et vous allez le réussir. 6 حبات ولا دجاج ديروا معاهم 300 غرام دو سكر. اوكي؟ هنا في لو باماري راني درتو سبقتكم شويه على كل حال 240 غرام دو شوكولا بروت مع 300 غرام دو بور. حطيتهم في لو باماري دابولي سي بون تري بيان. دوكا واش راح ندير؟ جو في باتر نخبط ولاد الدجاج مع السكر. قلت لكم 6 حبات مع 300 غرام دو سكر. اوكي بسم الله. ما لازمش حتى في الفوندون والشوكولا ما لازمش فريمون تحطوا بزاف ولا الدجاج والسكر، برك شويه، برك لو طون اللي باش اون اورا ان ميلونج موسى. Et voilà. Bon, toi tu restes ici. C'est bon. هانا خبطناه bien comme il faut. واش نديرو دوكا؟ نجيبو لو شوكولا اللي دابت في لو باماري. فوالا. Très facile. Très facile. Regardez. Hop. نفرغ لو شوكولا هذاك ولاد الدجاج. Alors avec une spatule, ma spatule. Alors voilà, حطوا ليكسي هذاك. اتونسيون تخلوا حتى التبدير ماشي مليحه. جو سوي كونتر التبدير. فوالا. الي يب. اليوم نخلي لها الماء هكذا بصح نغسلهم لا معليش. اللي يقدر يعاون ما يحاسبش. اوكي الوغ تو سامبلومون. ايوا شتو الشوكولا هذاك مع ولاد الدجاج والسكر نخلطوهم. فوالا دوسمون. انا دو بريفيرونس افيك ان فوي. فوالا تري بيان. مرحبا بكم في داري، على سلامتكم، مرحبا بكم. ايوا كوم برومي خي بروميت لكم دوكا من داك نرمي لكم روسات ندخلكم معايا لداري اترافير لو نت. فوالا شوفوا كيفاش ولا. ايوا شوفوا مليح. ايوا تري بيان تري بيان. درك هاتيك. الوغ حطوا هذا هنا من بعد نقي ما كاع حتى مشكل. 4 مغارف تاع فرينه كل شويه معمرين. داكوغ وحده نديرو لا دوزيام et on mélange. D'accord, on mélange bien comme il faut. D'accord. ايوا ايوا. راح يخرج واحد الفوندون. قولوا ايهاب ما يوريناش لي روسات. بزاف ناس يقولوا بلي ايهاب ما يوريش لي روسات. سي بصح ما نقدرش نوريكم في الفيسبوك باغ اكري امبوسيبل. نقدرش نكتب لك جورنال باش نكسبليكي لك لا روسيت. ميم نعطيك لا روسيت بالك ما تنجحلكش باسكو لازم تشوفوا لي زاستوس لي زيتاب. داكوغ خلاص. ايوا هانا كملنا لو فوندون. اكوشتو تري فاسيل. فوالا شوفوا مليح. فوالا ما ديروش اتونسيون ما ديروش بزاف لا فارين. قلت لكم 4 كويير بيان بلان
يا سيدي اون سي جامي الا خفتوا ولا زيدوا وحيده هكذا با بلوس داكور. هايا اوكي صح. هادي على جالكم لي زدتها باسكو كاين بزاف ناس يخافوا يشوفوا لو ليكيد هكذا يقول لك او بال تخرج لنا الشابه ما تخرج لناش. الوغ فوالا تري بيان. درك هاتيك تشلقتي وين راك؟ نو معليش تشليقها ما لقيتهاش يا درا وين دارتها المربوحه. فوالا نقي شويه خير سي ميو. فوالا برك باش غير برك نحط المول. رقاعدي حطوها للانتيريور باش من بعد هاتيك نزيد نعطيكم عفسه شابه باش كي ترفدو ديالك. زيد تقطعوا واحده هكذايا اي فوالا حطوه من هاد الطاقس اوكي. وما تخافوش داكور حطوه ما تخافوش. الوغ نحي ليكسي هنايا et voilà. Allez, on va ici. Regardez, on va verser tout ça à l'intérieur. Oh, magnificos. Magnifique. Magnifique mon fondant au chocolat. Il va être un fondant extraordinaire. Aïe, ouais. Aïe. Voilà. Tout simplement, qu'est-ce qui reste? Préchauffer le four un petit peu. Ça. Alors, نقوا شوية برك ليجيرمون بعد كأنه والصابون وكذا. هوبا regardez. حطيناه à l'intérieur. D'accord. نحكمو شوية لوز هكذايا. Regardez. Alors. Mon fondant, tu restes là. Je prends un torchon. فرغ فيه هذا اللوز. Regardez. راكو تشوفوا ولا ماكش تشوفوا؟ قيلا جاب لي ربي نحبط شويه لا كاميرا سامحوني. فوالا ايوا. Regardez. حبط باسكو راني نصور في روحي راني ندير فيه مجهود كبير باش تخرج لي شابه. Regarde, نحطو هكذايا tout simplement. الوغ كويس سون بروتوكول اضرب هكذايا وخلاص. لازم زعما لو روبو طا طا طا. الوغ اوب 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 يب اوب اوب يب اوب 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 اللي يخرج ما حبش يتكسر. سي هو يتكسر راهو يتكسر. ايوا واللي ما يعرفش يستعمل هذا الكاس يستعمل حاجه اخرى مارطو ولا جو سي با. داكور راه بغى يخرج من هي طاير في السماء منا. اي فوالا ريغاردي. هاي بون اللي تبقى حبه هكذا نزيدو نكسروها شويه. هاي allez mes belles, allez les amandes. واللي ما عندوش اللوز منقي يدير اللوز بالقشوره. mais de préférence les amandes. Mieux que le pistache ou hein, d'accord, noix de pécan, جوز ولا non de préférence. OK. alors دوكا تكسر لي شويه عندنا avec les moyens de bord. انا نخدم هكذايا بنخمم على الناس اللي ما عندهمش الماتيريال باسكو قادر نجبد روبون نرحي. نو جو بريفير ترافايي كوم سا تاع 14 سيكل وكلش. نعرف بدات لا باتيسري 14 سيكل وروح وشكون يخدم الميلفاي وشكون يخدم هذاك ميلفاي لي زيكلير. نجي كاع نديرهم لكم الميلفاي لي زيكلير من بعد ندورها لكم الصالي. اتونسيون اي فوالا ريغاردي. ايوا très bien. ريغاردي ماذا بيكم يكون شويه خشين هكذايا.
là. Alors tu viens ici. واحد التحرحير راهي في الكوزينه هذه كاع على جالكم معليش. Alors je ramène mon fondant هنايا et je prends les amandes et je verse, plutôt pas verser, mettre les amandes من الفوق هكذايا فوق الفondant باش كي يطيب automatiquement avec des amandes هكذايا خشن كي تاكلو ça vous donnera deux goûts dans le fondant et les amandes à croquer après. هذا هو le but. هذا هو الهدف. Et voilà. Alors. حي حي حي. يبا. هيا. واش بقى لنا شويه حاجه بك ندير ليها الفوان وشنو راه الزبيب وين دارتو لي زبيب وين خبات لي زبيب قلت لها شحال كثر ما تمسينيش دوزها لي ماليه نافع فوالا لازمني نحوس على الزبيب باردون اون مينيتوس وي راهو هنا ايوا هادي بنتي اللي خباتهولي شويه زبيب هكذايا من الفوق داكوغ la classe. Très bien. إلا باش attention قطعوا شوية هنا علاش درت أنا البابي سلفوريزي باش كي يطيب لو مويلو نحيه باسكو تخاف يلصقلك تخاف دو بريفيرونس خذوا هذه الطريقة على بالنا نقدر ندير الزبده نحطها في الفريجيدير من بعد نخرج المول من الزبده تاع اللي دهنتو بالزبده من الفريجيدير ندير له شويه فارين ابخي نضرب شويه البلاطو فوق لاخوز زعما باش يطيح زعما ندير فوندون باش ما يلصقش ولا نو سي با اون سيونس اكزاكت يقدر يلصق اتونسيون ديروا بهذه الطريقه اللي انا نقول لكم فيها. Regardez, قطعوا بك فوالا عباكم راني نزلت باسكو جايني البلومبي باش يسقم لي الشوربه لو كان يجي البلومبي ويلقاني هكذايا يا ايهاب جايبني انايا من التطاوين باش نلقاك تخدم في الكاطو الوغ لا دو بريفيرونس نكمل رابيدمون mes fans mes téléspectateurs je vous aime et regardez-moi ce fondant au chocolat اللي راهو رايح دركا le four يزيد يسخن بك شويه الفور alors 180 خلي كي يسخن نديه لو فوق اوكي واش نقول لكم انا كي يطيب الكاطو نخرجو vous allez le voir ونقطع وتشوفوا l'intérieur et l'extérieur وان شاء الله يعجبكم à tout à l'heure je vous aime